اذا حنا الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا مرة اخرى في قناتكم رشيد اللوفي تي في. خرجه اخرى في فصل الصيف، هذه المرة ان شاء الله الى سد سيدي الشاهد رفقه الاصدقاء، مجموعة من الاصدقاء، اصدقاء جدد. اذا نحن في الطريق، انا السي عبدو عندي تقريبا 6:25 دقيقة. مكان التقاء ال rond-point مدار عين السمن، ثم التقاء مجموعة أخرى في مدار مرجان ديال فخ مكناس. صباح جميل، جو جميل، الطريق أيضا رائعة. تبارك الله السي عبدو، صباح الخير. صباح بخير. في الوجهة السي عبدو، في الوجهة. اييه الوجهة الى سيدي الشاهد سيدي ان شاء الله، في تعويمه ان شاء الله. يلا. اذا نحن تقريبا وصلنا مكان الالتقاء اخوان. كاين شوية د الريح، نتمنى ما يكونش ضدنا في الطريق. الله يخليكم معنا. احنا الان في مدار مرجان طريق مكناس مع الاخوان، مجموعة اخرى ديال الاخوان اصحاب اصدقاء السي خالد. وغادي نكون مجموعين هذا النهار ان شاء الله في هذه الخرجه الى سيدي الشاهد، مجموعين اخوان. تخممش سير الله سي عبدو، سي بدر، انا شوفوني ما تخممش. تحت المجموعة مرة اخرى، مجموعة لمدة شهر. تبارك الله على سي بدر، كي داير لاباس عليك؟ بخير. احنا ايوا خرجوا اخرى ان شاء الله عاوتاني نجو نتبحروا. السي يونس ما تخممش ما تخممش. ترحب وراك. احنا انا غير هنا، ما تخممش ما تخممش. انا سيدي انا على الطريق، انا عند نخل فاس. سيدي يا سلام، اللهم بارك وزيد في ذلك. يا سلام يا سلام، كنا غنعقدوا عليها السي بدر. الله يلا نصبحوا ناسي. طريق الضويات. عرقتيها ياك السي يونس، عرقتيها، درتي الطاقة. راني شبعان. طريق لقينا واحد بنو آوى، بنو آوى ولا ثعلب، انا ما نعرف شنو هذا، يكون اما بنو آوى ولا ثعلب. اييه بنو آوى ولا ثعلب. ايوا حنا شادين الطريق، الاخوان راهم جايين. ثعلب ثعلب ثعلب، ها هو ضربته شي طوموبيل. ياك. صورته. وصلنا القمه فين غادي نهبطوا، يعني المنحدر اللي غادي يخرجنا نيشان في سيدي الشاهد. كما كتلاحظوا هذه الطريق ديال سيدي قاسم، ثم الطريق ديال مغيله، هي هذه الطريق اللي جاية من فاس. حنا الان هذا منخفض غنهبطوا فيه مباشرة، منخفض الى سيدي الشاهد. إذا نستعدوا لهذا المنخفض ونمشي نكملوا طريقنا. يلا تحياتي. يعطيك الصحة. الهبطة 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 السد ولا الهبطة دابا حتى السد. الآن دخلنا في الطرق الثانوية، الطريق الثانوية المؤدية إلى سد سيدي الشاهد. طبيعة يا سلام. الرياح الان contre نا، ونتمنى تبقى هكا لان في الرجوع غتكون معنا. يا سلام. الان قربنا على مشارف خاص يمكن هاد العقبة غنطلعوا السد. يلا خليكم معنا. مسجد مهجور. او يا سلام، كيف بقات هاد المعلمة هادي هنا. جامع سمحوا فيه خلاوه مسكين. بقايا مسجد، يعني كان الصومعه ديالو المسائل ديالو. واش كان شي دوار هنا ما بقاش، كيفاش تخلاو على هاد المسجد. الحمد لله اللي سدوا له البيبان الطوبيه باش ما يبقاش يدنسوه، ان الناس كتدخل الله يسرد شي حوايج اللي ماشي هذيك. انا سيدي يا سلام، منظر رائع. الله يحفظك. جامع منظر فيه واعر. لا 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 كامل كان خدامو، كان خدامو. وصلنا إلى سد سيدي الشاهد. هذا هو السد. كاين واحد المخيم صغير camping. احنا الآن مباشرة معكم من سد سيدي الشاهد. ما تخممش. احنا راشد ضرنا. هذا السي خالد. ها السي خالد، ها السي بدر، ها السي عبدو. ما تخممش. انا سيدي. او لاش غتخمم؟ لاش؟ ولا رشيد انا مفششنا. ما تخمم. يا مدلعنا. احفظك. يا مخلشر، يا مخلشرنا. يا مدلعنا، يا مخلخلشنا. وابو حسين. وفيك ابو حسين. ابو حسين، ابو حسين راه من الواد ليه سير جيبوه. راه من الواد ليه راه. ليه راه. يا مدلعنا يا كنتسناوه احنا سيدي واحد العومه ديال سعد المكان الاخوان، ونمشيو بحالاتنا. انا جينا الحصة التدريبية وصافي. بحال كلا حارقين خارجين للشط. شكرا السي رشيد. ما تخمامش. ما تخمامش. احفظك. هذاك غادي كيعوم سحاب له راه كيعرف يعوم تحيد له يزخ. تمشي تفلت ولا تفلت. oui ويونس انت تقتي، ويونس تقتي هذيك في كرشك وكنت تحيد لك وتتخارق تما. نهاية دروس السباحة. كان السي يونس كيدير دروس السباحة للسي بدر والسي خالد والسي عبدو. ما معلم واعر سي يونس. ويلي ويلي سيدي برافو عليه. الآن تناول وجبة الفطور ياك با خالد. الفطور الثاني ياك، الثاني هذا. الثاني اخويا ضربنا الاول ياك اخي بدر، ضربنا الاول. وانا مع اسف ما صورناش. الفطور الثاني ما نقراوش. الفطور الثاني ما تخممش. الثاني الطريق ان شاء الله. ان شاء الله. الصحة العويمه. السي يونس كيغسل الماعن. ما عندي ولد. ما عندي رجلين. الزنضله ما كاينش. إذا استعداد للرجوع إلى المنزل بعد قضاء صبحية رائعة في سيدي الشاهد، ونمشيو بحالاتنا. خمامش. ما تخممش. ما تخممش. الله يحفظك. حنا خارجين سيدي الشاهد. التسلل راه خرج من بلاصة اخرى با خالد راه. ابا خالد اللهم في رجلي ولا في صباطي كاينه ما تخممش. با خالد اش فين با خالد؟ الله يعطيك. خارجين ياك؟ منين خارج دابا؟ مبروك خارجين الحمد لله من سد الشاهد. اييه. وتجهين للفاس بعد عومه ناضيه ياك؟ عومه ناضيه والله. ما تخممش. السلام والله الا الحمد لله. نشكركم على هذا. ما تخممش. مبادرة طيبة. مبادرة طيبة. تا السي عبد الرحيم تا هو تيقاد الامور. ما تخممش. ما تخممش. خلي راه عندك شي مهديه ولا شي. وياه نيشان. لا بالمهديه. الله لا مهديه بالله. الرملة والله الا الرملة بحال البحر. شوف شوف راه الرملة بحال البحر. يا سلام. شي الزروقيه تبارك الله. هذوك الفلايك اللي راه عاد زرق الصباح ما كان زرق. مع السما كانت ما خرجتش الشميشه. باقي ما خرجتش الشمس مزيان. اييه. عندك شي بوم تقريبا. كاينه البوم. هو هذا عندنا. لا الفلفل رقيق عندي. بدر. عندك شي بومبا قريبه في هذا الغليط. في هذا الغليط؟ زيد الرويضه ناقصك تمشي كاينه في الطريق. ايوا خصك البومبا، خصك دابا هادي راه غير dépanner، خصك البومبا ديال. عندي وحده كبيرة ولا وانا نوقف نجبدها ونفخ. يلا ما تبقاش في الطريق. من الصباح وانت تعوم دابا عاد باغي تنفخ. اسمع السي خالد الشي. هان يلا فك. واش فيها سكوتش ولا شنو؟ واش ضربه سكوتش؟ الان طلوع ديال العقبة ديال سيدي الشاهد والعودة الى الديار. تقريبا 10:15 خرجنا من سيدي الشاهد. ان شاء الله نكونوا 12:30 فاس ولا 12. انا دابا عندنا العقبة. الناس عاد كتجي يوم الحد، تقريبا 10 عاد الناس بدات كتوافد على سد سيدي الشاهد. اذا اجتياز الصعود الاول بنجاح من سد علال الفاسي الى الطريق الوطنيه، donc هذا هو المرتفع الاول. باقي كينتظرنا مرتفع ثاني. هادو هما اصعب مراحل ديال هاد الخرجه هادي. الاصدقاء راهم فين جايين، الصعود الصعود الصعود، راهم فين جايين. كانوا كيصوبوا الرويده ديالهم، سبقتهم، هما جايين. التوافد كيتوافدوا تقريبا 10 11 12 عاد كيتوافدوا الناس على السد ديال اوه يا سلام. طلعه طلعه ناضيه، اللهم بارك وزيد في ذلك. استراحة محارب ثم نكمل الطريق. يا سلام. تخممش كطنطن، الله يحفظك، ما تخممش، الله يحفظك. يلا نكمل الطريق، نكمل الطريق. الان بلا صورنا لكم هذا المقطع في الهبوط، لحظة انطلاق الهبوط الى سيدي الشاهد. دابا وصلنا اتممنا مرحلة الصعود باجتياز المرتفع الثاني والصعود الثاني. وصلنا الى المرتفع، يعني منطقة الطرق اللي صورناها قبيلة ديال المغيله سيدي قاسم. قبيلة كنا هابطين، دابا حنا طالعين. اذا بقاتنا الطريق دابا غير وطا تقريبا حتى الفاس. خليكم معنا يا اخوان، هما جايين سي خالد، سي عبدو، سي بدر. يا سلام. ما تخممش. ونهاية الصعود الثاني، الصعود الثاني بسلام، على سلامتكم. لا لا تسالى، صافي. الآن واخ الآن على الله، على الله. الله يا الله، هذه يا الله حمة الله الجديدة. ويا رشيد عين الله هذه نعم سيدي. وياه عين الله، عين الله. احنا وصلنا لعين الله، نزيد ناخذ البينة نسي كوك. ما تخممش. اش كدير السي خالد؟ خويا تبارك الله، الخير د مولانا سلام سيدي. ما تخممش. والان لقد تفشش وغدا يتفشش، لقد تفششت من الفقصه. السمية محمد، محمد رقم 9. بسم الله. لا ما نتغداو ملحة. ملحة بغيتي. كيديروا حتى الزعتر. هذاك ديال الطريق عين الشقاق تيدير فيها تيدير الزعتر، عنده طويصه. ما عندكش الزعتر؟ عندنا شكون اللي غيتقدى شي حاجة كما قلتي. حنا في مولاي يعقوب، المحل مولاي يعقوب قد الله الله. الاخ محمد، الاخ محمد، الاخ محمد، الاخ محمد. احنا مركز الضويات بعد احساس بالام في البطن، كان واحد المغص شوية برزتني في الطريق، يعني معليش عادي، مثل هاد المطبات عادية. كتكون غادي ما عليك ما بك تيجيك شي حاجة كتبسطك شوية، ماشي مشكل، المهم تغلب عليها. الاخوان راهم سبقوني. احنا باش نخرجوا في الطريق الوطنية. الان وصلنا المرجان. ما تخممش مولاي. احنا في مرجان ياك. احنا الدخيله ديال فاس. العودة الى الديار سالمين. الديار باذن الله. الساعة تقريبا 12:30. لا هذه 12:15. وربع. والعودة الى مدينة فاس. العودة بعد معاناة قصيرة الحمد لله. سيدي الشاهد. ما تخممش. سالمين غانمين عايمين. الحمد لله. مهلي فينا السي رشيد. ما تخممش. السيكوك اللبن الريب. السيكوك. السيكوك باردة. لحظك. شكرا. عشنا اللحظة. با خالد، نهاية الخرجة. نهاية الخرجة. مكان الالتقاء هو مكان الوصول عاوتاني اللي هو ال rond-point ديال عين السمن. ايوا كنشكركم على هذه الخرجة هذه، دازت خرجة رائعة برفقة السي خالد. كنشكروك السي. لا سيدي الشاهد. الله الله اخويا. تحياتي سيدي سي يونس، سي بدر، سي عبدو، الله يحفظك. وعودة إلى الديار. جميعا. وإلى اللقاء في خرجة أخرى إن شاء الله. بإذن الله مرة أخرى إن شاء الله. خريجة النواور، يا سلام. الله يحفظك سي عبدو. نهاية المسار. نهاية المسار. شنو يا أخي؟ شنو؟ يلا إلى فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تخممش، ما تخممش.